يا تراب اللجف ارد اتعاتب وياك على غفلة وعزيزي، طم التراب حيدر يا ابويا. ابويا شني بس الصور وهدوم للسود، ودعنا الفرح من فارقون احباب يا اخويا. يروح الكل طيب ومرجله، يروح الكل طيب ومرجله ونوم ياس، ويظل النوح سلوى والدمع سجاب يا بكرير يا اخويا. اسمع عمو ابو طاهر، لازم منوفل سمعوا العمامها. يقول عمامك دلقت من رحت يا حيد. انت رفعت راس، مو دنقوا، لا انت رفعت راسهم بس دنقوا على فراقك. عمامك دلقت من رحت يا حيد، وامك تنتظر وعيونها على الباية. خويا وامك تنتظر يا حيدر خويا، وعيونها على الباب. لو ندرب طلعتك طلعت وداع، حسباننا ترجع خويا، ما حسباننا تروح من دينا، حسباننا ترجع بويا يا الولد يا ابني. لو ندرب طلعتك طلعت وداع، مو طبعك تروح وتسجل غياب خويا. خذت رتبة مقدم والفخر زاد يا ابو كرار يا اخويا. خذت رتبة مقدم والفخر زاد، بس ما ندرب غفل من الفرح ينصاب خويا. لجل حسين روحك رادت تصير، ترى القدم حياته هناك ما خاب يا ابو كرار يا اخوي. إيه اسمع الوالد شي يقول ابو حيدر عمي، يقول بعد يا حيل بي خلاف الاولاد، بعد يا حيل بي خلاف الاولاد، او عقب جفاك حيدر بي الجرح ما هاد ابويا. وهسه شلون يا ابني وصرنا بعايات، يضيع الله يضيع شافتك هيك الوقت راد. بويا حيدر يضيع شافتك هيك الوقت راد، او ضماك القبر من اللي خذاك وشايا، او ضماك القبر من اللي خذاك وشال يا ابو كرار يا ابويا. إيه عمت عينها. يقول ابو حيدر عمي ريت الولد يقعد وحاكي، واقول له فراقك يا روحي ما اقدر عليه يا حيدر يا ابويا. عقب طولك دمعي كثر مجاري، وشيال النعش للنجف ردتك يا ابويا بي الولد. ما متعودين على فراقك خويا. الشاعر احمد كاظم المالكي ايضا يواسينا بهاي الابيات، يقول ما متعودين على فراق حيدر، متعودين انت لقاه من يجي مجاز. 35 يوم هو راح وما اجى، بطت اجازتك هالمرة. يقول ما متعود على الصار، ما متعود اشكي لك، وبد ما عودت العيون لما تبعد ابكي لك يا ابو كرار يا ابويا، يا ابو كرار يا عمي. كنت يمي، كنت يمي بقرب روح اخاف عليك، وهسه بنص مقابر خلصت ليل. اشقد حلوة السوالف من يمر طاريك، واحسك يمي قاعد واقعد احاكي، واحسك يمي قاعد واقعد احكي لك، اقول لك وانت نايم طيف همر بيك، ما اشوفك حالي وهدى من صحيلك. ابو حيدر عمي يقول له يا حيدر ما وصلت اخبار الطارش يحاكيك، ما قال لك جفوف الملقى تومي لك، ما قال لك ارجع للقاعد متانيك، يا معتبة الباب عيونه تبري لك يا ابوي. لو تسمع اشعار فقدك تبكيك، العتبة وباب دار عينه تبكي لك ابويا. الوالدة شو تقول؟ الله، الأم ربة الولد شو تقول؟ تقول يما ريت القبر حيدر، يما ريت القبر ينفك وطب ليك، ودل اللون الولد يا ابن لولي، وبحضان اللحد بيده غطيك، وانام بصفك يا يما وسليك، يا ابو وجه الترف مو لايق عليك، تراب القبر لين وتراب غاطي. تعال يما شوف كرار يعاين بالوجوه يقول وين ابوي؟ سابع يوم مفارق ابوي، و35 يوم ما شايفه منك ابويا، 42 يوم ما شايفك ابويا، انا كرار وليدك ابويا. اخ ابويا يا شمعة البيت يا ابويا، محلى الابو ما بين الاولاد، ما بين الاولاد، ومحلى الابو لو مرت عيال. ابويا انا ابنك تعال شوف خواتي يحل لك يا ابوي. ابويا لسه صغار، كرار يقول لسه صغار، ليش تعوفنا بدون ابو بالدمايا؟ ابويا الصغير بهذا الوقت يحتار، لسه صغار يا حيدر ابويا لسه صغار. نعمة عيني يا ابوي، تعال شوف وليدك الصغير سنتين عمره يعاين بالوجوه، وين بابا؟ البنية البنات ابويا اذا تنهضم البنية تروح لابوها يقول له بابا اذوني ضربوني شتموني، لسه صغير ولا تبعدين ابويا. اخ ابويا للغربة للغربة وما ينفع عتاب، مويا للغربة وما ينفع عتاب، حدر التراب يا حدر ابويا وعزاز قلبي حدر التراب. سدوا الباب ابويا شاله وهلا وشداوي. مو يا اولاد العم، هذا من عمكم، ها احزام الظهر رفعت راسكم، صيحوا اخويا حيدر واشو جعفر اخوانه، يلا اولاد عمي صيحوا حيدر خويا، يا حزام الظهر خويا. آه خويا يا حادل ضعن الله عليك.